اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا ولي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين وحي الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينة الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمة الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك من عمله الله، الصلاة والسلام عليك يا من سلمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا ولي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين وحي الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينة الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمة الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك من عمله الله، الصلاة والسلام عليك يا من سلمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.